الجوهرة المصونة والضرة المكنونة، زوجتنا فاطمة أحمد عبد الغفار، يوصل ويسلم ليها في منزلنا الكاين في جبلاية الفار. مشتاق ليكي شوق الأرض البل الريق، شوق الزعلان للنسمة لما الصدر يديك. مشتاق ومبارح قاعد قدامي عرق حديد، وفي يد الفحار غابت في عين الحتة اللي أنا فيها وغابوا الانفار. ولقيت نفسي يا فاطمة طيرة مهاجرة، والطيرة جناحها محتار. ولقيت نفسي على بوابة جبلاية الفار، باخد الأحباب بالحضن، كانس كل الضروب الجبلاية بدل توبي، طاوي كفوفي وبخبط بيهم على صدر الدار. قلت لي مين؟ مسيت الدمعة في حزنك بإيدي، مسيت الدمعة اللي في حزنك. ما اعرف خدتك في حضيني ولا انت خدتيني في حضنك. وعزيزة وعيد حوالي بيشدوا الجلبية ويشموا في غيبتي وفي ايديا. وقعدت بيناتكم وبكيت وضحكت لما لمحت عصايتي وتوبي وفاسي ومداسي. يمكن ساعة وقف المهندس على راسي ولمس اكتفاتي بصبعه. قمت لفوق، طبطب على كتفي وخدي من يدي برا النفقات في النور. ضيعنا نص النهار وسجلني. قلت له الشوق، قال لي اسمع يا حراقي اقول لك. ويا فاطمة قاعد يحكي ويتكلم، القط كلمة ومية تروح، وكلام من اللي يرد الروح. وحكالي عن أسوان والسد، وحكالي عن الفرنجة وعن حرب الميدي. في الجوابات الجاية يا فاطمة أقول لك واحكي لك. أما عن عيد فأنا من بدري يا فاطمة قلت لك يروح الكتاب، وأقل ما فيه عيفك الخط ويحفظ له كم صورة. والأمر ده بس يا فاطمة يعيش شورى على خيرة الله. ووصلنا في طيرك، قعمست ما بين الرجالة وكلاها. يعني أنا دكتور والنبي بعينيا قعدت أتفرج على الرجالة بياكلوه. كنا طالعين من الشغل نشر عرق. بنت يا فاطمة النبي في الدنيا ما في واحدة بتسوي فطير زيك. شفت ده في عينين الرجالة. سلامات الكل اللي يقولك شحوال حراقي، وسلامي لعزيزة وعيد. أما عليك الحين ماجي زوجك لص حراجي. إسوان زوجي الغالي لص حراجي، القط العامل في السد العالي. أما بعد فنعرفكم احنا بخير، ولا يلزمنا إلا رؤية وجه الغيبين. مرزوق البصاوي مرة وضعت حدفت ولدين، وجابك وصل الجبلاية امبارح، لكن مرزوق ما سرحش غير اليوم. وما دمت في صحة وعال احنا ما يلزمناش اكتر من ورقة في ظرف. ناس الجبلاية كبيرا وصغيرا عاوزين رؤياك. قول لي يا حراج بحق، عامل كيف بس في ليل الفرقة؟ والله ما خش في راسي حاجة من اللي كاتبه في الورقة، ويا خوف عليك. بيقولوا في ناس ماتوا في اللي اسمه السد. طمنا عليك يا حراجي. قسمنا مع بيت العطار بلح النخلة الشركي، ان كان لازمك منه يا حراجي يبعت قول، مش راح تاجي. ترجالك في البيت فروج، علشان لما تعود من الاسوان دي تلاقي لك حتة لحم. ام علي ابو عباس مشغول عليه، بدري ما رسلهاش لي. اهي طول اليوم قاعدة على العتبة ايد على خد، وماسكة عود قش بتبكي وبتخطط في تراب الضرب. طمنا عليه يا حراج يرضيك المولى، واذا كان عاله في خير الضحك مع الجدعان ولا رسالة لأمه المشغولة أولى. قلب الأم انصاب الشوق يا أبو عيد يبقى أسخن من رمل الجيالة لما يجيد. يبقى عش خراب بيصرخ على طيره، وأنا أبو عباس عارف إن أمه ملهاش في الدنيا غيره. امبارح كانت وسط الحريمات قاعدة تمسح دمعتها في ضرحتها وتقول اللي مناني من الموت اليوم اللي أشوف علي فيه متهني وفاتح بيت. يومها قول الدنيا ضحكت عليكي خلاص غوري. قول له يشيع يا حراجي، الناس زعلانة كل الجبلاية واخدة على خاطرها منه. أمه عينيه كاستها الدخانة. يا حراجي جوابك بيرد المية للزور الناشف ويبل. ده احنا عايشين هنا عالسيرة،
وزادنا الأخبار. زوجتك فاطمة أحمد عبد الغفار، جبلاية الفار.